يعني اثنينكم بيوم واحد. زين، وسوسيداد وباريس واشبيليا وراها راح يغيبون شهر كامل ورا التوقف الدولي يرجعون. حبيبي شلونك اخويا؟ مشتاقين، شنو اخبارك حبيبي؟ حبيبي والله حبيبي حبيبي. يعني اذا ما تصير زحمة عندك بس هالشهر، بس هالشهر عبرنا شلون ما كان، انت وجقايرك وتوقف بالقوة ما تطلع من عندي. اجا وقتك، اجا وقتك، اجا وقتك خوي. جقاره، نرجيله، يحط بصفك، كيفك، اي شيء تلاقي نفسك بيه، بس المهم تصد، المهم تصد وبس. مصاب اي انصاب بالتمرين، شلون دعوات اشتيقن عليه، اشتيقن معاه ذبحان، انصاب وظل يدعي الولد خطيه، اشتغل دعاء. فاخوي هذا الشهر يمك، هذا الشهر امانه برقبتك، عبرنا شلون ما كان، برجلك، بيدك، بخشمك، بوجهك، كيفك، شلون ما تعبرنا عبرنا. شهر صعب، لعبات بيه صعبة، باريس، سوسيداد، اشبيليا، وكل لعبات برا ملعبك، فشوية بلا زحمة عليك. انا عندي ثقة بيك اصلا من ذاك الموسم، ذاك الموسم انصاب شتيجن، لعبت انت وقدمت اداء ممتاز، فاريدك هذا الشهر تقدم اداء ممتاز. ليش هسه؟ انتظروا شوية بس هاللعبتين وثلاثة وعبرونا واحد. ليش هسه؟ لامين رجع، لامين اليوم رجع للتمرين وطبيعي وكل شيء ما بيه. راشفورد اساسي ضد باريس على اليسرى، فبقيت يمكم انتم. لامين على اليمين وراشفورد على اليسرى، وبقيت يم الله. هم يرجعون اثنين وانصابوا اثنين، رجعوا بالدو ولامين وانصابوا رافينيا وغارسيا. تعبر لو ما تعبر؟ ان شاء الله تعبر وكل شيء ماكو. هي بس هالشهر سدتها والله كريم، بعدين تفض. اذا فضت هالشهر، بس ان شاء الله تفض ان شاء الله. الله يساعدك اخوي، الله يساعدك على اللي تشوفه بالنادي هذا. فالسوالف اللي تشوفها هنا ما تشوفها باي مكان، بس ببرشلونة. سيناريوهات، اصابات، شغلات ما حد شايفها بالعالم تصير عندنا، فان شاء الله تتعود، تتعود وكل شيء عادي يصير بعدين. يعني الفريق يلعب بالاسبوع مرتين ولعبات كلش قوية، وانت دكه ما عندك، فكده تصير اصابات، فتحمل خويا تحمل. يعني ان شاء الله نعوضك، ان شاء الله تجيب لك لاعبين انت اللي تريدهم اللي ببالك، وان شاء الله تسوي مداوره طول حياتك، ولو هي وين المداوره جاي يصير اصابات، لا لو ما تداور شو يصير؟ ان شاء الله خير، ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله.